سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بصحة جيدة. جيتكم فيديو جديد، حبيت نحضر معكم هذه ال nougat ولا كاين اللي يقولوا لها البجاويه. هنا البنات انا حضرتها لولادي، درت لهم فيها الجوز. اللي عندها وليداتها وما ياكلوا لهاش هذه المكسرات ديري هذه الفكرة، ان شاء الله تعجبهم، وخلوا لي رايكم في التعليقات. هنا البنات انا درتها بالعجينه تاع البقلاوه، واللي تحب ديرها بالعجينه تاع بجاويه دير الفرينة والبيض والفانيلا وتحلها بنفس الطريقة. هنا جبت البنات العجينة تاع البقلاوه، حليتها مليح رقيها، ومن بعد ديري المايزينا ولويها حربوش، ونقطعوها على شكل هذه الدوائر حتى تحصلوا على هذه الخيوط كما راكم تشوفوا البنات. وهنا راني درت لكم مقادير تاع عجينه، رايحين ان شاء الله تجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. هنا تحبوا ديروا الحليب، تحبوا ديروا الماء. وهنا البنات شوفوا لما تحصلت هذه الكمية تاع ربع كيسان تعطينا كمية كبيرة. بعد ما كملت درت الزيت يسخن، ومن بعد نبداو نقلو فيهم. هنايا تصفوهم في كسكاس ولا ديروهم في بابي كما تحبوا. شوفوا اللون اللي نتحصلوا عليه البنات، اللون الذهبي روعه. نروحوا للعسل البنات، راني كتبت لكم المقادير. العسل كي يطيب تجربي فيه ما بارد، اذا تشكلت كويره معناها راه طاب. شوفوا الكمية اللي تحصلنا عليها، عندي 3 كيلات، وهنايا عندي 2 كيلات كاوكاو مخلط مع الجوز مقليين ومرحيين، وعندي نص كيلة حلوة الترك. تحبوا تزيدوا مكسرات اللي تحبوه. هنايا جبت moule درت فيه السلوفان وفرشته بالكاوكاو. نخلطوا كامل المكونات كما راكم تشوفوا البنات، ومن بعد نبداو نكسروا فيه بيدينا كما راكم تشوفوا. نجيب العسل اللي سخنته ونخلطوا المكونات مليح. من بعد ما يتخلطوا مليح نفرغوهم في هذيك الصينية. بعد ما كملت نديروا ورق الزبدة ونبداو نسقموا فيه بالحلال كما راكم تشوفوا. نغطوها بالسلوفر، ندخلوها الفريجيدير تريح. هنا راني جبدتها، شوفوا البنات هي شدت روحها مليح. هنايا نحاولوا نروحوا نقطعوها. هنا كل واحد واش يحب يدير، انا حبيت نقطعها مربعات ومقروطات وانتوما كما تحبوا. هنايا نسوي الحواشي كما راكم تشوفوا، ومن بعد نشدوا القياس اللي نحبوه ونبداو نقطعوه. شوفوا الكمية اللي تحصلت عليها. هنايا راح نديرهم مقروطات، شوفوا البنات كما تحبوا نتوما. نروحوا للتزيين. هنا عندي جوز، هنا واش كان متوفر عندي في الدار، وانتوما تزينوا كما تحبوا. شوفوا البنات الشكل النهائي اللي تحصلنا عليه، صدقوني بنتها روعه. دوك نوريكم كيفاه دايرة البنات من الداخل. شوفوا كيفاش معلكه والذوق تاعها روعه البنات، رايحين ان شاء الله تجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. وصلنا البنات لنهاية الفيديو، نقول لكم تبقوا على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.